عملاق الكره الانجليزية مانشستر يونايتد تعرض على سيفيا مبلغ ديال 40 مليون باوند باش يشري بونو. المسؤولين ديال بايرن ميونخ فاش سمعوا هذا الخبر مشاو تيجريو لسيفيا وتتفاوضوا معاهم على بونو. كنتمنى ان بونو يعزل مانشستر يونايتد وغادي نقول لكم علاش. الحارس الاول ديال بايرن ميونخ اللي هو مانويل نوير مضروب وباغيين يجيبوا بونو غير باش يديبانيو به، ماشي بحال مانشستر يونايتد اللي الحارس ديالهم ديخيا عنده معاهم مشاكل. وهذه هي الضربة اللي خاص بونو يستغلها ويسالي la carrière ديالو في نادي كبير بحال مانشستر يونايتد. وفي هذا الوقت اللي جالس ندوي معاكم فيه، المسؤولين ديال نوتنغهام فورست كاينين في لياج وتيفاوضوا سليم املاح، خاصو يقبل هذا العرض بلا ما يفكر. فراقي كبار منوضي الحرب على اوناحي، ولكن ليستر سيتي الانجليزي هو اللي حسم الصفقة حيت العرض اللي حط ما تيترفضش. ويورغن كلوب داير حاله باش يجيب نور الدين امرابط ليفربول، حيت بالنسبة ليه هذاك هو مركز الخصاص وامرابط بوحدو اللي غادي يقدر يسدوا ليه. فتخيلوا معايا ان في هذا الشهر غادي نقدروا نشوفوا مرابط وناحي املاح وبونو في الدوري الانجليزي الممتاز.